السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم. المهم جايب لكم الاخبار ديال الجلسة اليوم، الجلسة اللي تاجلات واللي بزاف ديال المتابعين ديال الحمو والبقبوقه والغباع والرباعه واصحاب اللي كيعطيو الفلوس واللي كيمولوا واللي كيمولوا وكيشعلوا نار الفتنة كلهم معجبين. كيفاش هاد الجلسة طوالت؟ علاش طوالت؟ علاش تاجلات؟ علاش ما جاوش الشهود؟ علاش علي ما جاش؟ علاش كذا؟ علاش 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 علاش؟ داخو ترونوا، كيتسناو الاعتقال ديال علي، كيتسناو بفارغ الصبر. من الناس تيقين في راسهم شكون المتهم في القضية، واش علي ولا حمو؟ دابا كتسناو نتوما علي اللي تشد، ماشي حمو. واخا حنا ما باغيين حتى شي واحد السجن، قسما بالله وكنقسم انني ما باغي السجن حتى شي واحد، ولكن كنناقشوا القضية. منين نتوما كطلبوا الشهود، علاش خو قميجو هرب لاسبانيا؟ علاش خاصو يبقى؟ لا سيدي، تا هو يبقى، حتى هو يحضر، لانه طرف، لانه متهم، خاصو يبقى. الشهود جاو وجاو وجاو، ادلاو بداك الشيء اللي خاصو يتقال. واش هما ديما يبقاو يعيطوا عليهم فلان من سرق البيضة، سرقها فلان، عاوتاني يعيطوا عليه المرة الثانية، فلان من سرق البيضة، سرقها فلان، فلان من سرق البيضة، سرقها فلان. صافي اللي غيتقال تقال، تحط. الشهود قالوا اللي غيتقال. كيبقى شكون اللي خاصو يحضر ديما؟ هو المتهم، هذاك اللي هرب مشى متهم، حميمو متهم. الله يدير شي تاود الخير. مادام انه الجلسة يعني ما مشاتش ل 20 يوم ولا شهر ولا شي حاجة، فجلسه الحسم غتكون في هذه السيمانة الجاية ان شاء الله. فاحنا تنقولوا الله يدير شي تاويل الخير، الله يدير شي تاويل ديال الخير، الله يدير شي تاويل الخير، لان الثقل موجه لحمو، وحمو دافع السنطيحه، وحمو ما باغيش يهدى، وحمو كيتجرأ وكي شوف. انا تنقول لك الله يدير لك شي تاويل الخير احميمو، الله يدير لك شي تاويل الخير. راك غادي في الخسرانه حمادي، راك مشيتي في الرجلين حمادي. اما شي وحدات ديك او او كاو كاو، مالكم مجرجرين ومسخسخين وشادين الطوموبيل وخاسرين l'essence والمازوط ومسخسخين في الماء في الطرقان وحالتكم حاله والعرق والروينه والتكرفيس. مالكي مالكي على حالتك، مالكي اش دخلك، ما شداك؟ عاد الصنصو ما يدير فيكم، غتخسري 10,000 وتربحي 2 دراهم في الفيديو. المهم اخواني اخوات، ما جيتش نطول عليكم في هذا الفيديو هذا، ما غنطولش عليكم. اللي كنقولوا والله يدير شي تاويل الخير، الله يدير شي تاويل ديال الخير. علي علي راه ما تيجيش، لان عارف القضية، اش غنقول لكم، عارف انه مسكين مظلوم، وكما كيجيش، وربما حتى القضاء انه كيطول، لربما انهم يتصالحوا. انا هادشي اللي تنقول، لربما انهم يتصالحوا، حيت الا مشى فيها حمو راه غيزلق واحد الزلقه اللي غيندم فيها العمر ديالو كاملة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.